طيب انا لما الدنيا تهدى شويه هاجي اخدك ان شاء الله. لما الدنيا تهدى هاجي اخدك ان شاء الله. لا لا استني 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 لحد ما اقول لك انا استني لحد ما اقول لك. ماشي عمار واحد واحد اتقتل اهو واحد اتقتل على الارض اهو يا ارحمه ايوه امسكه يا خبر ابيض على اللي مات ده اهو اتقتل والواحد بص البلطجية يا عمار تنصور بكل واحد صح؟ ما تقولش اسامي يا عمار يلا بقى اقعد بقى جاب السلك تاني جاب السلك تاني جاب السلك ما جابش مرمي على الارض اللي اتقتل خلاص هو اتقتل جاله عشان تاني بيجي يروح بيتحفظ ليه على الارض يا ابني بيشده ده الواد ابو بدله اللي كان واقف مع الواد اللي اتضرب بالنار من شويه اللي كان ملتحق يعني ده هيتسحب كده كمان وما كنت كده عمار سامع شخصي بس صورت قبل من هناك بص ده بص ده بص ده بص ده
التانية فيه ايه؟ انت بتصور ايه؟ انا كنت عايز اشوف الناس اللي ناحية التانية. بس هم قريبين، الناس جايين من تحت باي، احنا جايين من تحت باي، صح؟ اقفل ده بقى.